قدم اداء مزيان. صحيح، ابو هرة ما عرفتش انا علاش ما كانش. لا لا، شوف، بانت الامور، راه كتبتها هو في واحد story بان حليت المشكل مع فريق الوداد الرياضي، وانا دابا راني غندير المجهود ديالي. يعني بان انه الغياب ديال بوهرة ما كانش السبب ديالو تقني، كان السبب ديالو شي حاجة مع الاداره. يعني في الدقيقه. بحال بن عمار، باش نكونوا واضحين. صحيح، يعني هاد جوج اللاعبين اللي كانوا من الموسم الماضي ولاعبين اللي في المستوى وما كاينش ما احسن منهم. باش تكونوا واضحين، في الوداد حاليا ما كاينش احسن من جوج اللاعبين. بالنسبة لنقطة التحول اللي كانت في المقابلة هي الخروج ديال بوشتا اللي كان قايم بلقاء كبير، وكان واحد التجانس. اول مرة كنشوف الوداد متجانسة دفاعيا، ما كاينش عليها كاع les occasions، قليل ال balle arrêtée ولا جوج اللي كانوا. كره كانت الشوط الاول ديال ال balle arrêtée، والكره الثانية كانت ديال الكره اللي طلق مطيع. يعني عادي عادي هذه المحاولات، لان الشوط الاول كان très serré، كان ال bloc compact ديال الفريق بجوج. ولكن الاجمل في الوداد هو احسن مقابله داروا من بعد هذه المقابلات اللي دازوا، ولكن تشوف ان الوداد وخا خسرات كانت افضل. شوف شوف، كانت افضل. انا بعدا كاينه الطريقة اللي لعبوا بها، تنشيط دفاعي، التنشيط الهجومي مازال خصنا واحد العمل كبير، ولكن ما نساوش اللاعبين مع فريق اللي منضبط تكتيكيا وفريق اللي صعيب تسجل. دفاعيا تحسنت الفرقه. ما تحسنت الحمد لله. شفنا بان الفريق ولا كاين واحد التجانس ما بين الديراني وما بين محروس، ما بين مفيد وما بين بوشتا اللي قام البارح بلقاء كبير. لان البارح كل واحد لعب بلاصتو، arrière droit، arrière droit. اضافه ال sentinelle ديال مبارك حتى هو دار واحد العمل كبير، كيهبط عنده مرة مرة الساخي كيساعدوا في باش كيلعبوا à deux. ارتور اللي مازال ما تيبان بان الثالث ديال هذا ال milieu هو اللي مازال مازال تيقلب عليه مكوينه. انا بالنسبة لي كنفضل يا المرابط يا الزمراوي في هاد، يعني ارتور بعيد بزاف باش المرابط مترجي. مترجي، عفوا. البارح مترجي كان في les gradins، الزمراوي ما كانش convoqué، بيدرينيو اللي كان رسمي حتى هو كان في les gradins. دابا هذه هي النقطة اللي كتخلي الجمهور ديال الوداد يعني مستاء، كيقول لك كيفاش انت باغي تلقى مجموعة اللي غتلعب بها رسميه، ولكن كل ماتش كتلعبوا بتشكيله، ماشي غير تشكيله. بحال الماتش ديال المكناس، شكون كان فيه لاعب milieu défensif؟ بن قطيب. بن قطيب. لعبتي presque الماتش كامل بن قطيب. arrière droit. وفين هو بن قطيب؟ بن قطيب ما تكونفوكاش لهذا الماتش هذا. كاين. هو دابا عرفتي دياش كترجعها. بيدرينيو كان تا هو لاعب رسمي في les gradins. دابا هادشي السي نظيف خصو يدار في les matchs amicaux. voilà. في ال préparation كنعرف. قبل ما تبدا البطوله. ماشي كنجرب في ال championnat. يعني حتى اللاعبين اللي كاينين دابا راه ما عندكش ثقة فيهم، باش نكونوا واضحين. بان بان المدرب ما تايقش في اللاعبين، ولكن ملي كتقرب للتشكيله من رسمي ماشي convoqué، كتجي من الرسمي كتمشي لل banc de touche، وانت من الرسمي ماشي convoqué. محروس ما كانش البارح convoqué. دابا هو شنو اللي كان في ديك la période de préparation؟ ما كانوش اللعابه، باقي ما جاوش، ولكن حتى الاختيارات ديالو هو اللي اختارهم. يعني ملي كتختاروا خصك تجيبوه وتلعبوا مباشره، ماشي تبقى كل خطره تتجرب وتتعطي فرصه. دابا التجربة اللي تيدير، كما قال خويا منصور، normalement راه خصها دار، ولكن ماشي ملي كتبدا البطوله. قبل من البطولة كتكون انت لقيتي الفريق اللي غتقول هذا هو اللي غيبدا البطوله. وبزاف ديال اللاعبين. كيبقى عندك مشكل في poste ولا جوج اللي كتقدر. ماشي مشكل، oui. هو كاين الاستقرار في خط الهجوم، الثلاثي ديال خط الهجوم ما تيبدلوش. دابا عندك وليد ناسي، الشادلي، ومعاهم باين يونغ اللي البارح ما بانش. ايوا، ولكن دابا جميع الكواري اللي بازايرين كلهم ربحوهم اللعابه ديال البركان. دابا غادي نشوفوا كيفاش الشعباني انتصر على مكوينه، ومن بعد غادي نتكلموا علاش مكوينه لقى صعوبات وعلاش ما انتصرش. كما قلت لك انا في الاول، الشعباني جاي بالفكرة ديال ما نخسرش، اللي كان défensif وبقى محافظ عليها. وملي تطرد لي لعاب يكون عندك ثلاثة ديال les systèmes اللي دير: اما دير 4-4-1، اما دير 4-3-2، اما دير 3-4-2. هو اختار 4-3-2. علاش؟ حيت ملي كدير 4-4-1 بحال اللي دار ديال الرجاء سابينتو، انه كتحس كدير deux lignes défensives، كتولي كتقلب باش ما يتماركاش عليك. هو لا، ب 4-3-2 اش كيقول لك بها؟ انا باغي ندافع بشكل جيد، ولكن نخلي la chance ديال جوج المهاجمين عندنا اللي هما يا خلا باسين ومهري. ولكن هادو ملي تضيع الكره هما الاولين اللي كيديروا، كيمنعوا les relances ديال l'équipe ديال الوداد باش تخرج الكره. donc هنايا كان الاساس ديالو هو ما يرجعش فقط le camp ديالو ويعطي الفرصة كلها للوداد. كان كيهرس le rythme ديالهم حتى كيجيو لعندو، ولكن كيدافعوا بشراسه. من بعد شنو دار؟ عادي انه باسين غادي يعيا. لانه كيدير واحد المجهود كبير. تقريبا في الدقيقة 70 خرج باسين ودخل الزغودي باش يدير هذيك الخدمه، حيد avant-centre ودار جوج ديال les excentrés اللي هما الزغودي ومهري. علاش؟ لانه دائما les excentrés هما اللي كيديروا الخدمة بزاف، les efforts، هو اللي تيطلع حتى عند الجول وكيعاود يرجع. و en même temps شنو تيدير؟ راه واخا داير 4-3-2، ولكن ملي كيبدا في le camp ديالو كتولي 4-4-1. مثلا الا جات الكره من الجهة ديال الزغودي، الزغودي كيدخل مع ذاك الخطوط هذاك، ومهري هو اللي كيولي avant-centre، والعكس ملي كدوز من جهة مهري، الزغودي هو اللي كيولي avant-centre. ولكن من بعد شنو دار؟ ملي كدير ثلاثة في ال milieu، هذوك كيديروا واحد المجهودات مضاعفه. شكون هما؟ خيري وكامارا والبحيري، خدموا بزاف. ملي ماركا البيت في الدقيقة 75، في الدقيقة 77 بالضبط خرج البحيري باش يدخل سيدي بي باش يخدم هو وكامارا، لانهم هذوك غادي غيكملوا الخدمه. Oui. قال لك بركان c'est une équipe à réaction، il a un problème en action. Oui، c'est vrai، راه il est très intelligent كيما قلت لك. دابا راه شي تنقول لك، donc دابا شنو دار؟ les réactions ديالو واعرين. من بعد شنو تيدير؟ في الوقت اللي الوداد هجموا ولاو لاعبين في le camp ديالو، غيرجع ل5-2-2، دخل المصوابي. صواب. صواب. وخرج خيري في الدقيقة 86 ودخل مصواب، ودار تاحيف وعسال ومصواب، trois centraux، ومعاهم منعوت ومساوي، ولاو خمسه، ودار deux récupérateurs اللي خلاه حيد خيري وخلى كامارا وسيدي بي. ولكن دائما الزغودي ومهري القدام هما اللي كيهرسوا هذاك le rythme، ولا كيدافع ب5-2. هنا لقاو الوداد صعوبة باش يدوزوا، وهو اللي غادي نقدروا مثلا في المرحلة الثانية نتكلم انا من بعد على موكوينا، علاش ما لقاش les solutions. علاش ما لقاش les solutions؟ ما لقاش les solutions. علاش؟ les changements اللي دار ماشي هما هادو. اول حاجه، ملي كتكون فرقه راجعه اللور، les latéraux هما اللي خصهم يطلعوا عندي. كان les changements تكون في un milieu terrain اللي يبدا يغطيو على بوشتا اللي غيبدا يطلع ومفيد اللي غيبدا يطلعوا، باش يديروا هذيك الزيادة العادية و les trois centraux. الوقت اللي دخل الرايحي ولا كيتساطح هو وبوشتا بجوجهم في الخط، نفس الاشكال. لا، الريحي راه دخل في بلاصة بوشتا. دخل بوشتا. الريحي دخل بلاصة بوشتا. ولا هو بوهره. ها هو بوهره، بغيت نقول بوهره. هو بوهره، وبوهره ال défaut ديالو ما تيبغيش يحيد من الخط، ما تيبغيش يخوي. لا، ما تيبغيش يخوي ال couloir، لانه المهم خصو يكون جاي الريحي، خصو يدخل. ولاو كيبانوا لكم بجوج باش يديروا لنا un centre. لا، حيت هذه هي نقطة التحول ديال المقابله، هي فاش خرج بوشتا ودخل ريحي. حيت ملي دخل ريحي، ربما الفكر ديال موكوينا، اذا شفتوا الريحي فاش كان داخل كيقول مبارك à trois، يعني ربما كان بغى يلعب بثلاثة ديال المدافعين وسط مبارك، وسط الديراني وكاك، ولكن ما كانش، ربما ما فهموش اللعابه ولا شي حاجه. ولكن المشكل الكبير هي ملي خرج بوشتا دخل ريحي، جات ضربه خطا. في الجهة اليسرى. في نفس الوقت اللي خرج فيه جا الريحي كيدافع dos ballon، يعني كيدافع هكا، دار la faute. من هذيك ضربه خطا تسجل الهدف. حيت علاش؟ الريحي c'est un excentré، c'est pas un arrière latéral. وانت دابا درتي جوج ديال les excentrés، normalement باش بغي بحال هكا تماركي ندير deux attaquants، عندك نيانغ ودخلتي.